انا خايف. سيطرة ومسيطرة، وهمشيك مسطرة. هلو، هاي شنو هاي؟ جا داقم ابويا. ايش قاعد تسوي؟ قاعد اسوي؟ قاعد اطبخ لام يوسف حبيبة قلبي. الله الله. حسيتك ما تعاونها، نترجاك رجع. ايش تريدني اقول لك؟ اقول لك عاشت ايدك؟ ام يوسف ما تساعد. دحقم دحقم. أحلى عشاء لحبيبة قلبي ام يوسف. مسيطرة خاف. مسيطرة، ايه خليها مسيطرة. هاي تاج ام يوسف، تاج. انا خايف. الله دحقم دحقم، خوش فريم ها؟ تفرجوا. يلا انت ليش انت، احنا قبل ما تجي ام يوسف وتصير عندنا عيله وهيج، فهمت علي؟ لما كنا نطبخ احنا شباب قاعدين مع بعض ويعرفون الشباب، نقعد نطبخ الشزموز والمقالي ونطبخ كل الطبخات. انت ما شفت يا زين، ما زين. انا لا، انا ما جربت. تعرف تطبخ يا زين؟ طبخ البيض انا بس ما احط له زيت، تصدق؟ شايف شلون؟ كنت اسوي 10 بيضات تطلع بيضة واحدة. بس عليك كلام صراحة، هذا خليها تفرمها زين ها؟ لا ابكي والله. لا مو علي. مو عليك، خليك انت تفرمها. يا ابشر، انا افرمها ايه. بس والله خوش فريم ها؟ مو خوش فريم خيو، هذا العب. معلم معلم خيو معلم. فهمت علي؟ ها ها لاحق زين، لاحق لاحق تعلم. قال احمد انا متعود، احمد رفيجي. هو سوى البندوره دحقم 3 4 قطع. وين اقطع؟ هاي سلطة بس ها. انا اسويها قطعتين بس. انا حكم علي يقول عايز خوش طبيخ. الله. لا راس لا خليها. تعال شوفها حتيجي حبيبة قلبي ام يوسف، لان حبيبة قلبي ام يوسف وينها ليش؟ راحت على الدكتور وتون دقيت عليها، قلت وين وصلت يا ام يوسف؟ قال والله خلصت من عند الدكتور وراحت على الصيدلية تجيب الدواء. هاي اذا لقيت دواء اصلا، نحن مو لبنان، موجودين بلبنان، يعني تروح على الدكتور يعطيك راتشيتا، تروح تجيب الدواء ما تلاقي دواء. ايوه هاي هو. أيوة. واني كمشتك داي داقم وتعال صور. هلا ما تساعد، باكر بس تتجوز اشوف ما تفرق. مين انا؟ ايه ما اعرف حسب. بس تجي زين خليها تصير مسيطرة. ايوه تمشي مسطرة. لا عمي عمي يلا يا زين. تعرف ايش تعرف تطبخ يا زين انت؟ ما اعرف ولا شيء؟ ولا شيء بالله والله. ما جربت. شو تريد؟ رز اعرف، كبسة، كل شيء مزمز مقالي، شو خطر ببالك؟ كلنا نعرف الحمد لله. ما شاء الله ما شاء الله. يلا هاي كل الشباب الطيبة، الشباب عامة، عامة الشباب. احنا كنا نجي على لبنان قديما قبل ما العالم تجي وتصير هالمشاكل هاي، والله هدى النفوس ان شاء الله. كنا قاعدين نقعد مع شباب بقرف، يعني شباب يعني ما بغير شباب، يعني عيال ما بي. كنا نطبخ كل الطبخات عاد. ايوه من هيك تعلمت. انا هيك نعرف كل الطبخات. ايوه لا انا ما عشت لحالي. ما لا واطبخ لك رز شنو؟ مصري ها؟ حبه صغيرة ها؟ ايوه. يلا يعني ما اعرف. تعال نشوف. يلا يلا تعلمنا تصير مسيطرة. بدي اعلمك الطبخ يا زين ها. وهاي الراس حصريا من ينشال هذا ها؟ ها هذا لانه ما يستوي هين، بس هي سلطة يعني ما بدها طبخ يعني. زين قلنا له هذيك المرة سوينا بيض يا زين، راح سوى بيض ما حط عليه لا زيت ولا شيء ولا حطه هيك بالمغلايه وراح جاب لنا اياه محروق. ما اعرف انا يا اخي، انا حطيت تقريبا شي 10 بيضات طلع شي بيضة واحدة. لزقن لزقن واحترقان. يلا حبايب قلبي بس بعد شوي بس تجي ام يوسف راح نكون مجهزين لها احلى عشاء لعيون حبيبه قلبي ام يوسف. حبايب قلبي تعال ادق على ام يوسف، دزت لي قالت لي دقيقتين تكون على الباب، وهذا جهزنا لها العشاء. صور زين، هو مو عشاء طبخ يعني، هو جاهز بس انا كملت السلطات وتعرفون يعني. ايه دعكم الزلطه سواها. انا سلطة هاي شغل ايد ابو يوسف، جهزت على 24. حبايب قلبي ام يوسف راح اتصل يعني مسافة الدرب، يعني هي هنا الصيدلية قريبه. ايه شي 5 دقائق تكون هنا هي. وصلت تقريبا. الحز رح تتفاجئ. نفاجئها بالعشاء، هو انه عشاء يعني انه تعرفوا انتم مو طبخنا يعني، وانا عارف اطبخ كل شغله على فكرة ها. بس انه مشان تجي وتعبانه ما نقولها فوتي على المطبخ اطبخي لنا. اكيد مثل ما الزلمة زلمة والمراة مراة، بس لازم الزلمة يحس بمرته والمراة تحس بزلمتها، مثل ما قاعد تساعدك تساعدها. يلا استنوني حبايب قلبي، بس تجي ام يوسف نفاجئها. هي حاجة زين تطفي وقف على طرف. سوسو مرحبا. قل شو تحطهم؟ شو تحطون؟ شلون تحطون like؟ like. ايوه like. السلام عليكم. هاي ام يوسف جد. هلا حبوبتي، هلا بالغالية. اليوم يا الله يا غاليتي. مفاجأة مفاجأة. نصور، احنا نصور انه نحن محتفلين بيك يا ام يوسف. انت حبيبة قلبنا، مش لانك انت مرضانة وتعبانة، ليش عشاك مشان ما تفوتين تطبخين لنا اليوم. ايه احلى عشاء ليك انت، لان انت تعبانة وانا كل نهار تركضين معي حبيبة قلبي. الله يسلمكم يا رب، والله عن جد فاجأتوني، دا حاكي حالي يا الله. ما جوعانين، ما جبت لهم شيء معي، شيء اطبخ والله ما انا عارفه شيء اطبخ، دا حاكي حالي طلعت الدرجة واقول حالي عايز يقولوا لي طيب ليه ما جبتي شيء معك؟ الحمد لله احنا فاجأناك بالعشاء دخيل عيون. هاي بالله عن جد هديتك. تفضلي قلبي. والله العظيم عن جد يعني فرحتوني انه ريحنا. تعبانة جيت لقيت الاشي فرحت. لا بدي يقولوا لك ليه ما رقصت بيك؟ رقصت ايديك تعال. رقصت ايدي. لا انت عن ايه لا ايه ايه على فكرة كنت اصوره وكنت عيفرم. انت مسيطرة شيء ولا لا؟ فرمت جهزت هلا بس هالمرة يعني محبة. تدري يوم احلى مفاجأة. تكرم عيونك يا ام يوسف الغالية. تسلمي عيوني حبيبي. لازم الزلمة يساعد مرته يعني. طلعت الدرج وانا دا احكي حالي، اقول حالي الله ما جبت لهم شيء، ما جبت لهم شيء، وما طبختي لهم شيء، وما طبخت لهم. جيت لا طلعت لانه ما ابي اكل بالبيت. وتخدم شواربك يا ام يوسف. دخيل شواربك يعني. على الاحكام على التيك توك ام يوسف قد ما سووا حطوا لها شوارب. إيه. تخدم شواربك يا ام يوسف. شفتم شلون بالله عليكم؟ بس عن جد يا ابو يوسف يسلم دياتكم والله. يا زي اكل جاهز بس مسوينا السلطة. اقدر اطبخ كل شيء طبخه وتعرفين بس انه يعني منيح انه جيت فارطه، لانه والله فارطه. لقوم عجل اغسل ايديا. يلا حبيبه قلبي يلا. غوالي واجمل تحية لكم عن جد. يعني ما نعرف شو بدنا الشكر ابو يوسف، احس يقولون كله اكل جاهز يعني. بس عن جد يعني هي لا هي كانت ماشية هم انه على اساس تيجي ماشية هم انه تيجي وبدها تروح تطبخ الحز. ايه وعن جد يعني شو بدي اقول لكم، تفضلوا وريت الف صحة وهنا. على راسي حبايب قلبي. وانا اقول لكم هالمرة تقولوا مسيطرة مسيطرة ومسيطره وامشيك مسطرة. وها خلص كملت. حبايب قلبي تحياتي لكم من عائلة ام يوسف وابو يوسف ومن ابو السوس القلب واحمدنا. وشو نقول لكم، لا تنسون الاشتراك وتفعيل الجرس مشان يصلكم كل شيء جديد من عائلتنا المتواضعة نحن من عائلة ام يوسف. شو نقول لهم يا يوسف؟ علي صوتك، علي صوتك، حطهم like. برافو. اجمل تحية لكم. سلامات غوالي. سلام. لو عجبك الفيديو ما تنساش تتفرج على الفيديو ده وكمان الفيديو ده، وما تنساش تعمل subscribe للقناة وادفع خدمة الجرس علشان يوصلك كل جديدنا.